انت اللي عارف هم يكتبوا هم يكتبوا كلكم هتسمعوا. بالنسبه للارم، انتوا عارفين الارم اللي هي المنطقه ما بين الشولدر ترانك وما بين التيبو ترانك. السكيلتون بتاعها اليومرس، عظمه اليومرس. الارم في فليكسور كومبارتمنت انتيريورلي وفي اكستنسور كومبارتمنت بوستيريورلي. الفليكسور كومبارتمنت عباره عن 3 ماسلز اونلي. اول ماسل خارجه من الكوراكويد بروسيس، من التيب اوف ذا coracoid process to be inserted into the middle of the medial border of the humerus. هذه المصل small muscle، وهذه المصل تسمى عشان جايه من coracoid process. This is the coracoid process, and this is the shaft of the humerus. شفتوا الهيومرس طبعا صح؟ شفتوا أجزاء. فالميدل اوف ذا ميديال بوردر بتاعها الانسيرشن بتاع هذه المصل. هذه المصل اسمها كوراكو براكياليس مصل. براكيوم من البريكيوم اللي هو الارم، كوراكو عشان جاي من كوراكويد. هذه المصل passes in front of the shoulder joint، عشان كده it can flex the shoulder joint. It can flex the shoulder joint. الامبورتنس بتاعت هذه المصل ان في نيرف محترم هو النيرف بتاع الانتيريور كومبارتمنت. هذا النيرف جاي من اللاترال كورد of the brachial plexus and it pierces the muscle. And before it pierces it gives its nerve supply. This nerve is the musculoskeletal nerve. اللي هو جاي من سيرفايكال 5 و6 و7 وجاي من اللاترال كورد اوف ذا brachial plexus. ودي كاركترستيك على الجسم. لو لقيت مصل داخله فيها نيرف في الار، النيرف ده هو musculoskeletal نيرف، والمصل دي كوراكو براكياليس مصل. Otherwise it has no importance at all. نيجي للمصل الثانية اللي هي موجودة في الفرونت of the arm أو في الفليكسور compartment أو الانتيريور compartment of the arm. هذه المصل اسمها البايسبس. The biceps brachiae muscle. biceps it means لها two heads، وبراكياي عشان موجودة في الأرض. هذه المصل لها شورت هيد ولها لونج هيد. الشورت هيد خارجة مع كومن تندون مع هذه المصل اللي هي مين؟ كوراكو براكياليس مصل. الشورت هيد بتاعتها. انما اللونج هيد بتاعتها انت شفتوا السكابولا وشفتوا ان الجلينويد كافيتي. شفتوا الجلينويد كافيتي وفوق الجلينويد كافيتي في السوبرا جلينويد تيوبركل وفي تحتيه الانفرا جلينويد تيوبركل. خارج من السوبرا جلينويد تيوبركل دهوت اللونج هيد، وذاك اللونج هيد خارجه انسايد ذا جوينت، انسايد ذا هيب ذا شولدر جوينت. خارجه من السوبرا جلينويد تيوبركل inside the joint and passes above the head of the humerus وتيجي عامله الاذر هيد. وذاك البايسبس لها شورت هيد. هذه الشورت هيد خارجه من التيب اوف ذا coracoid process in common مع الكوراكو براكياليس muscle.
لكن اللونج هيد دهيت خارجه انسايد ذا جوينت، passes انسايد ذا جوينت، خارجه من السوبرا جلوينت تيوبركل وتيجي رايحه داخله في الجوينت وطالعه من الجوينت عشان تبان في الار. ولذلك على الجثه هيبان لي الشورت هيد دهيت اطول من اللونج هيد على الجثه. ليه؟ لان جزء من التندون بتاع اللونج هيد passes inside the joint. فعشان كده على الجثه هيبقى misleading الاقي الشورت هيد اطول apparently، لكن اللونج هيد جزء منها كبير inside the joint intracapsular. هذه الاثنين هيد هم هيعملوا لي البايسبس براكياي. البايسبس براكياي فيوزيفور زي المغزله اللي بتعملي دي كده اهوت، هتلاقي في عضله مغزليه اهو، دي البايسبس براكياي. طيب زي ما هذه المصل لها اورجن لها انسيرشن، وزي ما الاورجن 2 فالانسيرشن 2. التندون بتاعها بيجي كده اهو، الاثنين بقى قايمين مع بعض وعامل البايسبس تندون which can be felt biceps tendon. You are reflexive, you are reflexive. This is the tendon, and this is the muscle. Use the four muscles. في تندون ريفلكس بيعملوه عليه. طيب مثلا باي في مثلا المصدر يقول لك ايه ذكرنا له دخل الحمار. انا لقيت الباب الفتح كله فكرت فيه ايه بالظبط. طيب هذا التندون دهوت انتهت into two areas. The main tendon دهوت passes into the radius. This is the radius. And the radius is one of the bone of the forearm, the lateral bone of the forearm. This is called the radius, and this is called the ulnar, the medial side. هذه الريديوس زي ما هتاخدوها هيد، لا هيد ونك ولها تيوبروستي. هذا التيوبروستي بيسموه radial tuberosity. Radial tuberosity. يجي التندون mainly inserted into this radial tuberosity. في الposterior part of this radial tuberosity اللي هي just below the neck of the radial، ده المين تندون. لكن بيطلع من التندون دهوت aponeurosis، وهذا الابينوروز يروح inserted into the medial side of the forearm to the deep fascia of the medial side of the forearm. هذا الابنيوروزس احنا خدناه قبل كده وسمينا هذا الابنيوروزس is the bicipital apneurosis. The bicipital كان جاي من البايسبس apneurosis. وهذا الابنيوروزس قلناه في هنا اهو في الحته دي لما قلنا الابنيوروزس دهوت بيعدي تحتيه مين؟ البريكيال ارتري وفوقيه الميديان كيوتال فين اللي بحقن فيه. وقلنا لما نعمل انترافينس انجكشن في الميديان كيوتال فين ممكن ابقى داخل في هذا الارتري اللي بيفصل ما بين الاثنين is the bicipital apneurosis. It separates between the median cubital vein and the brachial artery, the bicipital apneurosis. We have to be inserted into the deep fascia of the medial side of the forearm. So origin.
يعني لو تكسروا جدار كسروا مستحيل. عايزين تدمروا اي حاجه، عايزين تعملوا اي حاجه، عايزين تولعوا في الجدار تولعوا فيه. طيب البايسبس المصل محترمه لانها كبيره فتنزل في العمل فيري كومن تنزل في العمل، ومصل محترمه لانها لها شغل كتير عشان كده ممكن تنزل في النظر كمان. هبص الاقي ده الاورجن بتاعها النير سبلاي بتاعها. هبص الاقي هذا الماسكولوسكيلتال نيرف ده هو بعد ما بيختلط الكوراكوبراكيالس ماسل it passes deep to the biceps muscle وبيدي كل هيد نير سبلاي. عشان كده تو اوريجن تو انسيرشن تو نير سبلاي بتشتغل على تو جوينت. عايزين ايه تاني؟ زي الفل اهي. ها؟ بتشتغل على الشولدر جوينت لانها معديه ان فرونت اوف ذا شولدر. دي واحده بتشتغل عليه. وبتشتغل على الالبو جوينت لانها معديه على الالبو جوينت. بتشتغل على تو جوينت لانها it passes in front of the two joints. وفي قانون عن اي ماسل تعدي على جوينت لازم تشتغل عليه. لازم تشتغل عليه. وممكن تو ادي مش واحد اول كل هيد مش فيها راسين، كل راس تاخد نير سبلاي. بس هو واحد انا معاك ان هو واحد، لكن كل واحده بتاخد نيرف ولا لا؟ يعني في 2 نيرفات وصل لها ولا لا؟ لكن من وان اوريجن ولا لا؟ لكن في 2 نيرفات ولا لا؟ في 2 ولا لا؟ 2. كل راس لها 2 فداخلها 2. كل النيرفات دول جايه من وان اوريجن او من 2 اوريجن انا ماليش دعوه. لكن عباره عن 2. اصل انا لازم اكمل ال2 سيريز. فلازم الف. انا مش عايز اقول لك كمان يعني مباراه 2 اكشنز. 2 اكشنز في 2 يبقى 4 اكشن. وخليها كلها 2. 2 في 2 ب4 اكشن. لكن ايه برضه فبص تلاقي كلها 2 فلا تفسدي عليا فرحتي. يا زميلتي ما عندها حق. تقول لي ده نيرف واحد بس بيدي دي وبيدي دي. انما دبل انرفيشن يعني في نيرفين لهم اسمين مختلفين هم اللي بيدوه. لكن ده برضه بيسمى دبل انرفيشن. دبل musculoskeletal nerve its nerve supply is the musculoskeletal. The musculoskeletal nerve passes deep to the muscle and supplies its 2 heads by 2 nerves. المصل دي شغاله على الشولدر جوينت لانها بتعدي الشولدر جوينت. المصل دي شغاله على الالبو جوينت لان it passes in front of the elbow joint. الاكشن بتاعت المصل دي، المصل ده هي مهمه جدا جدا جدا. ومهمه جدا، مهمه جدا في ايه بقى؟ في الشفره اللي بتعرفها. ايه؟ The future of medical students depends mainly on the biceps. لأن البايسبس هي اللي بتعمل سوباينيشن. المين سوباينيت يعني ذكرت اسم سوباينيشن البايسبس على طول. شغلتكم ايه؟ This is your future. فلازم تهتموا بهذا البايسبس
عشان كده بص عمل كده عملها احتفال اتنينات. ده مش من شويه من فراغ، لان this is very important. لو فقدت البايسبس you will lose your job completely. فالمين اكشن اذا ذكر البايسبس لازم افتكر سوباينيشن. لو ما قلتش سوباينيشن اكيد ولا قلت حاجه خالص. ولذلك البايسبس ده هي it is a powerful supinator. powerful supinator. انتوا عارفين السوباينيشن كده بخلي التو عظمه هما parallel to each other والهاند facing forward كده. ده سوباينيشن، ده البرونيشن، ده سوباينيشن، ده برونيشن. فالمين سوباينيتور للفور ارم is the biceps. إذا ذكر السوباينيشن لا نقول البايسبس. حتى لو قلت المين فانكشن بتاعت البايسبس is سوباينيشن. لأنها بتعمل كمان من الاثنين، بتعمل فليكشن للقلب لأنها معدية قدام القلب. معدية قدامها فتيجي تانيها كده أهو. فتعمل فليكشن of the elbow joint. لكن it is not the main flexion. لكن it is the main supinator. والسوباينيشن ما بيحصلش عند الجوينت دي. السوباينيشن بيحصل في الجوينتس في الفور ارم. يعني عشان بس تعرفوا مش هقولهم دلوقتي عشان ايه؟ ما تلخبطوش الدنيا. لما السوباينيشن اوبريشن لا بيحصل على هنا ولا بيحصل هنا. بيحصل في جوينتس ما بين الراديوس والالنا. superior والانفيريور ulnar joints. ده السوباينيشن اوبريشن. لكن الفليكشن بيحصل في القلب. فالفليكس ده لكن it is not the main flexion. لكن it is the main supinator of the forearm. ده بالنسبه للحته اللي تحت دي شغال على القلب. الحته اللي فوق ده هي دي معديه قدام فوق الهيد of the humeral. فعشان كده stability of the shoulder joint لانها فوق الهيد فمثبته الهيد مكانها في الفينويد كافيتي. فstability of the shoulder joint is important. نمرة 4 معدية in front of the elbow joint, the shoulder joint. It can flex the shoulder joint. فتعمل 4. 2 هنا و2 هنا. supination flexion وهنا هو 2. هتعمل ايه؟ هتعمل flexion of stabilization. ايه؟ 2F 2X. استنى كانت ايه؟ 2F 2X. صدقني انت تستاهل كل اللي انت عايزاه. تستاهل 2S 2F. هو دي الشطاره دي الشطاره. لو كان يديك نولج من كلام هايف. فهي دي شطاره العلم. على فكره العلم ده ممكن تدرسيه بكلام هايف جدا. ممكن تبيك النولج وتدخل في دماغك وما تطلعش بكلام هايف. امثل اي حاجه هايفه. يعني كنت زمان لما الموضوع يعني سبجكت مش عارفه ممكن امثله بواحد صاحبي. يعني اعرف ان هو غلس وغدر ويعمل كذا ولازم يعمل مش عارف ايه ولازم يعمل بالظبط. اخذت المشوار مع الموضوع معاه ما انساهوش ابدا نهائي. يعني ممكن تحط العلم بطريقه يعني كلام فاضي ويهزأ ازاي المعلومات. لو تفتكر مثلا حاجه بحاجه مثلا واحده صاحبتي باي حاجه بظرف حصل لك هكذا. فالتو ده هي مع احد الوسائل ان انا ايه افتكر. ما هي بص بقى يا ستي ما هي معديه قدام السلطه هنا بس معديه قدام السلطه. فليكشن اوف السلطه بتاعه لو طلع ايدي لقدام ده معناها فليكشن اوف السلطه.
بتاعت الورا ده اكستنشن اوف ذا شولدر، ده ابدكشن اوف ذا شولدر، ده ابدكشن اوف ذا شولدر.